السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناه ديالي، قناه تاويل الحداقه مع ادم. اليوم ان شاء الله غادي ننظفوا اولا كنت غادي ننظف هاد العماير هادو عندي، غادي نحكهم نقيهم. قلت علاش ما نصورش لكم الطريقه او المكونات باش كننظف. كننظفهم بسهوله. كنعرف كما كنعرفوا هادو ديال الفضه كيبقى واحد المده كيطلع لي ديال الكحوليه. انا ما كنستعملوش بزاف غير جاو الضياف فكيبقاو مخبيين واحد المده، خاصني ضروري نعاود نحكهم. كتطلع ليهم هاد الكحوليه. اليوم ان شاء الله نوريكم ان شاء الله الطريقه ديالي، وكل وحده تقول لنا الطريقه ديالها في كومونتير كيفاش كتنظفهم، واش كتلقى نتيجه بسرعه ولا كل وحده تشاركنا بالطريقه ديالها. عندي هنايا صابون الحجره، ملي البارح في الليل قطعته ودرته في الماء هكا رطاب ولا بحال يولي بحال العجينه. غادي نزيد عليه واحد الخماره، وعندي هذا الحامض نكب واحد شويه ديال العصير ونخليوها جلدات من بعد وغنحكوا بها عاوتاني نساليو. غنستخدموا هاد الجلده اللي غتبقى بحال هكا ونحرك هاد الصابون هذا اللي صوبنا. جانس المكونات حامض وصابون كما قلت لكم صابون حجره اللي غندوبنا في شويه ديال الماء، والحامض هكا شويه العصير ديال الحامض، وخماره ديال الحلوه بحال هكا. غادي ناخذ وهذا الجيكس الرطب، ناخذ هاد الاواني ديالي وغادي ندهنهم بهاد الليكيد اللي صاوبت. بحال هكا ندهن كلشي. من الاحسن انكم تستعملوا ليكات لان غنديروا هذاك الجيكس الرطب كيكحل شويه الظفار. ماشي مشكل ديروا ليكات هكا باش تحميو ظفاركم ما يكحلوش وما يتضرروش. الا كان الزيكس الحرش ماشي مشكل، ما كيأثرش بزاف بحال هاد الزيكس الرطب. صافي كدهنوا كلشي بحال هكذا، كاع الاواني اللي عندكم هكايا بحال هاد الشكل هذا كدهنوهم. وتحاولوا تخليوهم واحد شويه كيدير خدم فيهم شويه هذاك الليكيد اللي دهنا ليهم. واحد 5 دقائق ونبداو نحكوهم. من بعد ملي كنخليوهم كيرغنوا شويه غادي نجي ناخذ كناخذ زيكس هذا الرطب وكنبدا نحك. ماشي كنورك ولا كندير واحد الجهد، راه غير باش نحيد هذاك الكحوليه كتحيد. يعني رطبناها ورغناها في هذاك الليكيد اللي صاوبنا وبسهوله كتحيد. كتبقاو تحكوا، ما غاديش ياخذ لكم الوقت. مثلا الا كنتو غتحكوا مثلا غير بالزيكس وصابون البلدي، هذا الليكيد هذا كيسهل عليك الحكان، كيعاونك انها دغيا تخرج لك البياسه دغيا تنقى. وكل وحده تشارك معنا الطريقه ديالها كيفاش كتنقي هاد الاواني. بحال هاد الاواني تورينا الطريقه اولا تقول لنا المقادير ولا المكونات اللي كتستعمل في هذا باش تنقي هاد الشيء، ونمشيو تشاركوا معنا. وكاينين بزاف ديال الطرق وكاينين بزاف ديال المكونات، وهذه الطريقه اللي كندير انا وحده منهم، يعني فعاله وكتنقي مزيان. دابا ما كنبقاش نوريك، راه غير كندوز هكذايا. انا غنشللو ونوريكم النتيجه كي جا.
هانتوما هذا الشيء باقي كاع ما حكيتو يعني المده اللي بغيت انا نحكو فيها. ودغيا هانتوما شوفوا دغيا كيخرج بسهوله، ما كناخذش بزاف ديال الوقت وما كناخذش بزاف ديال الجهد، وكيخرج ليا هذا ديالي. شوفوا فرق ما بين هذه وهذه كيخرج ليا. انا غادي نكمل الحكان ونكمل كل شيء باش نوريكم الشكل النهائي كي كيبقاو يلمعوا. من بعد ملي كتساليو كتشلوه كتحكوه هكذا بهاد الجلفه هذه اللي عصرتو ديال الحامض، كتحكوا بها بحال هكا باش يبقى يلمع ويعطيه واحد الصفاء اكثر. وصافي كتحكوه هكذايا سميتو، تشلوه ديروا الصابون عادي، الصابون والحلفه عاديين باش كتغسلوا المواعن وتعاودوهم صافي، تشلوهم وتمسحوهم وترجعوهم بلاصتهم غيبقاو نقيين. ومره تبقاو تحكوهم بحال هكاك بحال هكذا كما قلت لكم، غادي يعجبكم الشكل ديالهم. ها هما الاواني كما كتشوفوا بعد ما ساليت ليهم الحكان كما وريت لكم ودرت ليهم الحامض. من بعد شلتهم بالصابون اللي كنغسلوا به المعينات والحلفه عاديه، كيخرجوا لي بحال هكذا كما كتشوفوا. نتمنى يكون عجبتكم النتيجه وتجربوها ان شاء الله تنجحوا فيها. وقد ما خليتوا هذاك الكيد اللي صاوبتوا في الماعن يعني دهنوهم وخليوهم قد ما بغيتوا، يعني وقتها تبغيو على خاطركم، وحكوهم حتى ينشف عليهم كاع، وحكوهم دغيا يتحك لكم قد ما بقى فيهم، قد ما تيكون سهل عليكم انكم تحكوهم، وما كتاخذوش فيهم واحد الجهد كبير باش تحكوهم. وصافي هادشي اللي كاين اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ويكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم دائما الجديد، ولايك الفيديو اذا عجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى الملتقى ان شاء الله. ودائما الحمد لله على هذه النعم، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. السلام عليكم وباي باي، الى الملتقى ان شاء الله.